مرحبا، السلام عليكم، شلونكم؟ اتمنى انتم كلكم زينين. اليوم عندي برياني عراقي ونريد نسويها ويا كفتة، وان شاء الله يعجبكم. حبايب، هنا عندي تمن، جزر وبزالية، بوتيتة، كشمش، لوز، وهنا عندي شعرية حمست من قبل، كاري، كركم، شوية مصلة، ملح، وهنا عندي قرفة، هيل، فلفل أسود وزعفران. حبايبي، هنا عندي مكونات كفتة: لحم مفروم، راس بصل أني ضربت بالمفرمة، فلفل حار، ملح، كاري، معدنوس، كمون وبابريكا. نخلي كل المكونات على اللحم. ونعجنها كلش زين. حبايب، اني طلعته بهاي الشكل، واي شكل انتم تحبون. حبايب، هم تقدرون تقلوها بالدهن وهم تقدرون تخلوها بالفرن. حبايب، هنا حمست لوز، كشمش وبوتيتة. وهنا خليت جزر وبزالية، بهارات، ملح، حبايب، هنا خليت قرفة، هيل، فلفل أسود وزعفران وحمستهم حتى يطلع ريحتهم. هنا خليت تمن، ماي دافي، شعرية، ملح، ونخليها على حرارة 40 دقيقة حتى يستوي. حبايبي، برياني عراقي جاهز، طعم ريحة تجنن، وإن شاء الله انتم حبيتوا النتيجة، وإن شاء الله انتم جربوها. حبايب، إذا حبيتوا فيديو، أول شي اشتركوا بالقناة، سووا لي لايك، فعلوا جرس، هاي شي كلش تساعد القناة، ووقت أني أنزل فيديو انتم تشوفوها. شكرا لمتابعتكم. يلا حبايب، إن شاء الله أشوفكم.